اليوم معايا في وصفه جديده. هاد الوصفه ندير تاع على قبل الناس اللي عندهم هكا تيكحوا، حتى ولادي تا هما تيكحوا، فقررت انني نديرها ونشاركها معاكم. عندي هنايا كيف كتشوفوا، عندي هنايا الشريحه، وعندي الزعتر، وعندي الثومه. درت تقريبا عندي واحد 4 دروس تاع الثومه، عندي واحد 250 غرام ولا نقولوا ربعه تاع الشريحه، وواحد شويه تاع معلقه كبيره هكاك ديال الزعتر. هاد الوصفه غادي نديروها الطيب في البخار، يعني بحال غادي نفوروها حتى طيب مزيان، ومن بعد غادي نديروها في واحد القرعه ديال الزاج اللي تكون مغسوله مزيان. ومني غادي طيب وتبرد غادي نزيدوا عليها زيت الزيتون. هذه غنخلوها هكا في الثلاجه واحد سيمانه حتى تختر مزيان، ومن بعد غادي نبقاو ناخذوا معلقه كل صباح على الريق. هذه كتطلع المناعه وكتساعد الناس باش ما يبقاوش يكحوا بزاف. ايوا نديروها تفور، ومني الطيب غادي نوريكم كيفاش غادي نطحنوها وكيفاش نديروها في القرعه، ونزيدوا عليها زيت الزيتون. شفتوا معايا كيف شفتوا معايا، هي الشريحه، الثومه، كلشي تقريبا طاب. غادي نديرو نطحنو هنايا مزيان، ومن بعد غادي نديرو في القرعه اللي غادي نخبيه فيها، ونبقى كل صباح ناخذ منه انايا وولادي، سيرتو في هذا البرد. صراحه هذا العام جا البرد قاصح بزاف وكلشي مريض تقريبا، كلشي كح كلشي. ايوا ندير هذه الخلطه باش نعاونوا شويه الجسم ديالنا ياخذ المناعه. نطحنوا هذه ونعاودوا نتلاقاو. كيف شفتوا معايا، ها هي الخلطه ديالنا طحنتها. دابا غادا نديرها في هاد البول، هذه في هاد الزلافه كي كنقولوا لها حنايا، ولا البول اللي بغيتو. هذه غنديرها فيها، شوف كيفاش معلكه، وغادا نزيد عليها زيت الزيتون كيف قلت قبيله، وغادي نسدها مزيان ونخليها في الثلاجه. يعني هذاك زيت الزيتون ما تخافوش منها، ما تخسرش، كتبقى حتى شفتوها طحنات مزيان. غادا نزيد عليها دابا زيت الزيتون. هاد زيت الزيتون كيف قلت راه تيحافظ على الحاجه باش تبقى مزيانه، يعني ما تخسر ما حتى شي حاجه. ديروها في الثلاجه وبقاو تاخذوا من نتوما وليداتكم من الصباح للصباح، راه مزيانه بزاف. سيرتو كيف قلت راه في هذا البرد حنا محتاجين لشي حاجه اللي تعاوننا باش ما نطيحوش مرض. عارفين الانسان ملي كتشدو ديك المنزله والكحه وداك الشيء راه ماشي ساهل. صافي ها هي وجدات عندي هذه كيف كتشوفوا، باقا شوي سخونه. غادا نخليها حتى تبرد، وغادا نسدها بالغطاء ديالها مزيان ونديرها في الثلاجه. كيف قلت لكم تقريبا واحد هكا سيمانه، ميم با غير باش زعما داكشي يدخل في بعضياته مزيان، وصافي بقاو تاخذوا منها من الصباح للصباح. كنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، وانا متاكده بانها غادا تنفعكم بزاف. يعني كلها مواد طبيعيه وكتحفز الجسم باش تكون عنده المناعه باش ما نطيحوش مرض في هذا البرد. شكرا بزاف، وكنتمنى الى عجباتكم هذه الوصفه
ديروا لي لايك وابونيو باش يوصلكم كل جديد. شكرا بزاف ونهاركم مبروك.